ده انتي قطة كيادة صحيح، مش عايزاه يلعب بالكورة وكمان بتضربيه. يا تيزا خلي بالك يا تيزا، عشان اللي انت لابساه ده مستفز مستفز قوي. No, no. ما كفايه بقى كده وليه؟ ده مكانه اصلا، هو عايز يقعد مكانه. معلش يا حبيبي معلش، خليها عليك انت. ايه الدراع الحلو ده؟ ايه الاحمر ده؟ What the hell? Oh my god. اهم حاجه الثقه في النفس، اهم حاجه. كابتن الكاب بتاعك بيتهيألي وقع. كاب ضاع، ودنك هتضيع كمان. جمل يا عيني واقف مصدوم، مش عارف ياكل من اللي في ايديها ولا ياكلها هي. ما بلاش تتعافى عليها عشان مطير دراع واحد صاحبنا. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Look at the top of his head. اهم حاجه يا حبيبتي المساواه، ما دام اكلت اللي تحت اكلي اللي فوق. ما بلاش الهزار مع ده عشان شكله غبي. طلعت هي اغبى. Oh my god. ما انت اللي استفزتيها بصراحه. بص، عشان انا بقدر الحاجه الجميله بقولك مش تثقي فيه خالص. انت بتزنقها يعني في الحمام؟ حاسب وقعتها. يا ترى هي بتعمل ايه؟ ارجع. لا انا لازم اشوف بيعملوا ايه.